يا شباب، مثل ما تشوفون سوينا حادث قوي اني وقفاش. السيارة تدمرت كلش واني انضربت ايدي. الله يكون بعونك قفاش المسكين، ان شاء الله ما بي شيء. الصراحة اني هم مصدوم، ما اصدق شلون كل هذا صار بلحظة واحدة. السيارة فدوة، اهم شيء طلعنا سالمين من هذا الحادث القوي. هسه ارتاح شوية وبعدين احكي لكم شلون صار بالتفصيل. واحنا نمشي بامان الله اني وقفاش، طلع علينا واحد بسيارة جارجر يمكن جان سكران، واني نزلت على الترابي. اي شباب، ما حسيت غير السيارة افترت، يمكن جنت امشي كلش سريع وما قدرت اسيطر عليها. المهم هسه بس يطلع قفاش من المستشفى نروح ندور ابو السيارة وين ما يطير، هم اجيبه. الحمد لله قفاش ما بي شي. هسه حجيت ويا الدكتور والشرطة اجوني اخذوا معلومات مني عن الحادث والسيارة، ان شاء الله خير. شباب، بعد ما اوصيكم على التفاعل، اريد اسدد الخساير، وباكر راح اصور لكم اذا لقيته ابو الجارجر.